كاينش الموس ياك؟ كاينش الموس. ها الموس. واش كاين شي موس حسن من هذا؟ اقول كان نديرو. شخوا بيك واش نعمل؟ جر. هذا هو التحدي ديالنا، الا ما صيدناش ما غاديش ننام. السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كيف ما كتشوفوا مسعود راه ضارب معنا مسكين الحرب، شوف باش معمرو. غادي نشد الطريق الاخوان، غادي نمشيو لبحيره الاحلام ان شاء الله. بلا نوصلوا ليها غادي نوريها لكم، واحد البحيرة اللي زوينة تبارك الله، وغادي نقول لكم حتى فين جات وكلشي المسائل ديالها غادي نعيط لكم عليه. ولكن هذه المرة ما كاينش انا بوحدي، معايا الرئيس انوار. السلام عليكم الاخوان، اليوم نهار جديد ان شاء الله مع الرئيس احمد. اليوم ان شاء الله الخوت غنمشيو لواحد السد ان شاء الله باذن الله، وعندنا فيه واحد التحدي ان شاء الله باذن الله. ما بقاش لينا الوقت بزاف باش نوصلوا ان شاء الله ونبارطاجيو معكم كلشي ان شاء الله. واش خوا بيك ولا شنو؟ جر. فين كنتي واقف قبيلة؟ كان مزيان. كان مزيان، ولكن ملي بغيت نوقفو مال لهاديك الجهة، الميل كاين لهاد الجهة. ديرو دابا على الجنب. ديرو على ال piquet ديال الجنب، خليه هنا، ديرو على ال piquet ديال الجنب. صافي. تبغيو الموطور يوقف مرتاح. l'essence هذا هبط. هاد ال tuyau ديالاش؟ هذاك ديال ال réserve ديال l'essence. تكون عامر، تكون هذا عامر. تهبط l'essence من تما. دابا ملي هبط كتزاير l'essence تيهبط من تما. بعد عناء طويل ديال الطريق وديال المشاكل اللي وقعوا لنا في الطريق، المشكل الاولاني هو انني طحت بالموتور في هذيك العقبة، في هذاك ال off-road. ملي وصلنا لهاد البحيرة، ملي بغيت نوقف الموتور على ال piquet الكبير، كانت الارض مايلة. انا حساب لي راه صافي وقف، مع كنطلق الموتور هو يطيح عاوتاني، عاود طاح الطيحه الثانية. مسعود تكرفص معنا في هذه الرحلة عليها. فاش جا الرئيس انوار كيجري هبط صافي وهز معايا الموتور، وقفنا عاد قاديناه وطلعنا قادينا هاد الكليسه الاخوان. ولكن راه كانت واحد الكليسه اللي زوينة تستاهل التماره وهاد العناء اللي ضربنا عليها. عرفتي شنو وقع ليا الاخوان؟ شتي ال sac اللي كنت دايرو قدام الموتور، كنت حاطو فوق ال réservoir، عمركم ما ديروه. هذاك ملي دابا ما عادش نهبط في شي حدره تيتكا لي على ال guidon، ال guidon تيبقى غادي غنيشان. تيكاليني، بغيت تدور ال guidon هكا ما تيدور، بغيت تدورو لهكا ما تيدور. صافي وانا ندير له صافي. وملي جيت بغيت ندور واحد الدورة، وراكم شفتوا العقابين هنا كيفاش دايرين والطريق مخسره، ما ندور هو ما بغاش يدور، وداك الكسيرات هو يشد بيا الجبل. كابري. عرفتي هذيك اللقطة كنت تصورها راسي راه بزاف اصاحبي. هو يشد بيا الجبل ولد الحرام، ما قال راه عندي ماكينة أنا ما 105 تيقش، بقيت واقف. ما قال راه عندي ماكينة 125، ما قال راه هادشي كون كان فيه ماكينة السمية كره تلاح كره نقص الصراحة. كنهضروا شي ساط. ويشد بيا الجبل. دابا انا شنو بغيت ندير؟ بغيت نوقفو باقل خسائر، ما بغيتش نفراني، حيت لا فرانيت عين فراني نشد ال frein، هذيك الطلعة اللي كنت طالعه غيرجع بيا هابطة، ال frein بلا نيشان غيهبط حتى للحافه. صافي بقيت غادي شوية، صافي هو حبس واحد شوية هو يميل، وتقل راه ثقيل الخوت الموتور، ما تحقروش واخا تيبان لكم هكاك راه ثقيل ومثقل، هو يطيح تقلب مع الطوب كيس اللور. والطوب كيس هي مثقلة عامرة بالماء واللعيبات، داكشي اللي غادي نحتاجوه بداكشي الصياده. طاح تقلب الموتور، الزويته تقلبات، كانت من الخير حتى الزيت لقينا راسنا المقله كاع ما جبناها. دابا داك البيضة راه غادي نسلقو. البيضة تشقات. البيضة الاخوان نعطيو 5 دقائق طاب، هو هذاك داكشي اللي بغينا، ما طابش غنخلطو مع الفرماج ها هو. لحقاش علاش هاد البوطه هادي فيها واحد اللعيبة ديال الغاز ما كديش بزاف. هذا هو المشكل اللي في هاد الفورنو هادي. وشحال ما بدلتها. وهاد اللعيبة شوية قاصحة شوية في الثمن ديالها باش كتباع، ما كتلقاهاش. قليله، كتلقاها حيت قاصحة قليلة. شوية في الثمن ديالها. وما داير لنا شي 25 درهم ولا ما نعرف شحال. ما بقى لك والو على البوطه الكبير. ازقى اللارب ديال الكاز داير انا ب 25 درهم ولا ما عرفتش 20. هاي شي قداش صغير صغير. تعرف راه عندنا الشناقه راه بزاف يا صاحبي، هو عالم، ولكن هاني هاني ما عندنا ما ندير. اخوان كاع ما قلنا لكم التحدي ديالنا شنو. قول لهم اخاي انوار التحدي. التحدي هو خصنا نجبدوا الغدا ديالنا من هاد السد هذا ان شاء الله. ها هو الاخوان. شنو عندنا؟ عندنا هو هاد الخبيزات، عندنا غير عندنا هاد المقيريج، وواحد شحال ديال الغاز دابا؟ ما كاينش كاع الغاز. المهم ديال الغاز. الغاز ما كاينش كاع. واحد جوج فرماجات هما تالفين صافي. يعني غنفطروا وغنهبطوا ان شاء الله لل barrage نصيدوا عندنا بواحد جوج طرق ان شاء الله. الطرق الاخوان اللي غادي نصيدوا بهم، انا غادي نصيد بالطراح، والاخ انوار غادي يصيد بالقصبه. غنكرك غيدير التكراك شي لاكباص ان شاء الله، شي لعيبة بحال هكا. هذا هو التحدي ديالنا، الا ما صيدناش ما غاديش ناكل. ضعنا في هذا الخلا هذا وغير بوحدنا. خبز حرفي هاو. شحال بقى لنا؟ جوج خبزات ديال الغدا. جوج خبزات الغدا كلهم حرفيين. نخليو هادو secours. لا خليهم ناكل، نطحنوهم نديروهم مع البيض الصاحبي. تيجيو مع البيض مسلوق زوين الفرماج. هاي كتاب لنا البيض مسلوق، والله ما كنا حالمين بك. راه دابا شوف سبحان الله مشات لنا الزيت ومشات لنا المقله، نسينا ما جبناهاش. المقله نسيناها كاع، يعني واخا كون بقى الزيت باش نقليو بالبراد. نديرو الماء ديك الساعة. قلنا نعطيوها 5 دقائق، راه عطينا دابا 10 دقائق. دابا غادي نطفيو عليه باش نخليو باش نصايبو اتاي. ها هو القبضة ديال البراد باردة والبيض بغيتي يكون تسلق. وانا هزيت البراد. دابا الخوت دابا هادي واش هادي قبضه هادي؟ وهادي ماشي قبضه البراد. هاي كاين شي ها الله ها. وهادي راه préparée هادي. والله شي كيكون سخون، والله لا والله لا حطيت عليه يدك. وانا خايبان لي كيغلي. نزيدوه. خصك تكون عندك كلمتك وفي بكلمتك صافي دبر ما كاين ما نزيد والله. تنديرو هكاك مع سمو. كاينه الملحة؟ كاين صافي. ها فين هو الباخ؟ ما كاينش. الله يهديك، ها هو راه تشق. لا هاد الفوقانيه والله حتى طاب، ها راه طايب، ها هو راه تشق. خوي ما طايب ما كلشي هنا. خوي بكلشي. اخوان واحد السابقة من نوعها، البراد كنا دايرين الاتاي، سلقنا فيه البيض وغادي نغسلوه ونعمرو فيه اتاي. ما عرفتش كيجي هاد اتاي مزيانه. اتاي غالب على البيض، ما عطاتش ريحه البيض بزاف. شم لا باقا ريحه اتاي ياك. نقيو الخوت دابا البيض، شوفوا واش طاب ولا مازال. هادشي راه طايب. تيقول لك المقراج واش هذيك يد هذيك؟ عارف المقراج ديما تكون يدو سخونة، براد دائما يدو سخونة. هادشي راه ماشي مشكل اخوتي يطيح في الارض، راه غير مواد عضوية. هانيه هو تيسلق تيقول لك ما طايبش. شرب هيدا بغيدا غطيب هكذا. دابا هادي خضرة، هادي اصلا maximum البيض خصو يطيب 10 دقائق باش كيبقى حتى داك الموح لداخل، داك الصفر تيبقى زواو، تيبقى داك الفيتامين ما كيتحركش. ها الاخر والله الا سبحان الله شنو كتب لينا. البيضة الاخوان راه تسلق. التحدي الاولاني ديال البيض نجحنا فيه. نعمرو دابا هادشي. دابا باقا الدكيكه. يلا خاي انوار عطينا الدكيكه. خصنا شي لعيبة ديال اتاي بحال هكا. معاك اتاي هادي تنيك. نعم ماشي بحالك انت ومروان ديما ناسين اتاي. داك لاش مع 12. انا كون في بلاصتك اخاي مروان ما نرضاش. كون في بلاصتك مروان انا ما نرضاش. هذا راه كلاشاك انت، ما كلاشانيش انا، راه غمزني. جبد لك الصداع مع مروان. هذاك اللي صافي دغيا خرج راسو مع هذاك مع الواحد خاينه ما عقلتش على سميتو، كيهضروا على الذهب. قالت الفقي، قالت له هذيك ديال شوف تيفي، قالت له الرجال اللي كيلبسوا الذهب هو راه عليه هو تيلبس الذهب. خلاها كمل الفقع على خاطره ويقولوا نسمعوا الرجالة اللي كيلبسوا الذهب. هو كاع ما لابسو كاع. لا، هو راه بغاو يكلاشيوه، هو خراج راسو، قال لهم اسمعوا الرجالة اللي كيلبسوا الذهب، سمعوا الفقيه اش تيقول. لا عمر شي بزاف، اجي اتاي دايرو كاين لا نعناع لا والو. والو. عرفتي صيف عرفتي اش نديرو؟ عندي فليو، نديرو فليو. تيطيب. صافي يلا سير، راه كنزيدو مواكك شي تشحر به. البوطه راه تكملنا اتاي. لا لا، غتكمل. يطلع بشويه. اشارة الاخوان، انا راه ما تنعرفش الطراح، هذه اول مره، اول تجربه عندي في الطراح هي هذه. وها هو والسي انوار جايب لنا طراح قدو قداش. حروبات. حروبات. التحدي ديالي بعدا انا خصوصا، التحدي عندي اكبر تحدي هو انني نتعلم الطراح اليوم ونصيد به. خاصني نتعلم له ونصيد به دقه واحده، ونتمناو ننجحوا في هذا التحدي هذا. اش بالك خاي انوار؟ غننجحوا فيه ان شاء الله، وهي القصيبه. غننجحوا فيه ياك؟ هاي القصيبه باش نكركوا ان شاء الله ياك. ورينا الطعام. هاي. الطعام الاصطناعيه. هاي ها كاين الرابالات. الطعام. كاين ال ragoût. تصيدوا على ال black bass. ال black bass بوحدو تضرب عليه. غير ال black bass بوحدو؟ ما بوحدو. كاينش شي نوع واحد اخر؟ كاين تيلابيا. تيلابيا ولكن ما جبتش ليها ديالها. ديالها ما جبتهاش. تقدر تضرب فيها على ال ragoût. تقدر تضرب حتى هي على حساب. اه، على حساب. خصها تكون واكله وصافي. خصها تكون واكل، ولكن هو اكثريا ال black bass. الا كان ان شاء الله شاف الراباله راه ما غاي ما يزقلاش. ما يزقلاش، غيضربها غيخرج. نتمناو نطيحوا معاه. الجليسه الاخوان، الفطور ديالنا دابا راه واجد، راه كنتسناو غير البراد يطلق. نوريكم البراد، ها هو فليو درناه من الفوق، ها هما الكويسات كاينين هنايا كيتجمعوا في هاد اللعيبة هذا. خصنا الموس الصراحة. موس هو اللي دابا نتحنسرو فيه. عرفتي شحال نسينا من حاجة؟ نسينا المقله، الزيت تقلبات، الموس ما جبناش، مشكلة صافي. بوطه ناقصه. البوطه طفا طفات صافي، البوطه كملات خدمتها اصلا. عندنا الفاخر، والله يدير اللي فيها الخير وصافي، ان شاء الله يدوز كلشي بخير. بريكه نشوفوا هاد الكويسات اللي قال لك الرئيس حمد كيتجمعوا كاملين. يلا. جاي معايا خليه. كاس ديال الدجاج ها هو. هذاك الكاس ديال الدجاج احسن حاجة فيه هو انه كبير. كبير. الكويسات اللي عندي انا صغار. صغيورين صغيور. ولكن راه ما يتهرسوا ما والو. ديال القهوة اخا، ماشي ديال اتاي. دابا راه في البرية تقضي باش ما كان هما ديال القهوه، القهوة يصلحوا لها 100%. دير لهم الجلد زعما راه فهمتي. باش ما شي يوصلوش مئنتك. السخوني. الخوت ديال القناة عندي راه باقي ما شافوهمش، حطيتهم في فيسبوك. اخوان اللي بغى يدخل عندي في فيسبوك راه داير نفس السمية ديال القناة نسى العالم، راه فيها فين تنحط بزاف. اليوتيوب ما تنحطش فيه بزاف الصراحة، التفاعل طايح بزاف، حتى الفيسبوك طايح بزاف، ولكن quand même بعدا الفيسبوك، نقدر نقول لك الفيسبوك بعدا مرة مرة تيتفكرك، تيمن عليك بشي حاجة، كيطلع لك شي فيديو، ماشي بحال الفيسبوك، ماشي بحال اليوتيوب. اليوتيوب والو zéro، ما عمرو ما بغى يتفكر حتى العشرة، ما بغى يدير معانا مزيان. قنوات 200. وياه يا صاحبي، تقول حنا ما عرفتش شنو دايرين، واكل اللحم الديب. ولكن ان شاء الله دابا بيتحرك. دابا يتحرك. لا عندي وعندك جوج بيهم اخوت، حنا بلا strike وطايحين. بلا strike وطايحين، ولا جات strike على الله اش دير لنا. اجي strike وطلع القناة. اللي بغى يدخل عند الرئيس احمد، قناة نساء العالم، غنخليها لكم في ال description، اللي بغى يدخل عنده مرحبا به. وكذلك هو مثال اللي بغى يدخل عند الرئيس انوار. مرحبا به، انوار البنوري. انوار البنوري، حنا دايرين هذيك اللعيبة ديال تشبث غارق بغارق، حتى واحد ما طالع على القناة وجوج كنديروا اشهار لبعضياتنا. ان شاء الله تنطلعوا بجوج، حنا راه ما عندناش ديك اللعيبة ديال واحد يقول طلعت واحد، حنا راه بجوجنا بادين. بجوجنا نيشان. بادين من ال zéro، من تحت ال zéro، شي حاجة تحت ال zéro راه تحت ال zéro. بعد البيض راه طاب. اش تفكر زعما كنديرو نقسمو الخبز؟ كنديرو نقادوه. انا نوريك كنديرو نقادوه. ما كاينش الموس ياك؟ كاينش الموس. ها الموس، ها. واش كاين شي موس احسن من هذا؟ اقول كنديرو له صافي، قطع دير شكاره وحل الخبزة، ها هي تحلات مزيان، ها هي الاخوان وصافي. هز بيضة لوحة فيها بلاتي فرماج. الفرماج كندير بحالكم. انا نوريك كندير نحرك، نقدر ما نحركوش كاع اللوحة هكا، حتى الدغمه تجي في شي دغمه راه تجي دغمه مهوره، دغمه احسن من جوج. ها الفرماجه الاخوان، جيت تشوف كي كندير الفرماج، نتسناو الرئيس انوار يجي نوريو الفرماجه كنديرو ليه. ها هو جا، غنشوفوا الجهة القاصحه، شو فين هي الجهة القاصحه من الخبزة؟ هي هادي باش ما تسقبش، نديرو لها هكا ونلبطوها بالكار. شوفوا خوت، هذه راه اول مرة غنخرجوا انا وياه نديروا فيديو، المرة الجاية ان شاء الله راه غنجيو واجدين لكلشي. وراه المشكلة اللي جينا واجدين لكلشي راه ما عيجيش هذا الشيء هذا. غنسى وخلينا نديبانيو باش ما كان. يمشيو يتقلقوا علينا يقولوا لنا هادو راه مقتولين معافين. هاي كي جات الاخوان، ها انتم شتي. المهم ها انتم ها الكاغيط راه ما لصقي والو، قضي وعدي وصافي. شادي حنا في البرية والبيضة مع سمها هكا. شوف الملح، هاي ارى لي المليح. زبلنا راه تنجمعوا الاخوان، حنا راه ما تنخليو الزبل مورانا. غير القشور ديال البيض اللي لحت قبيلة حيت شي مواد عضوية هانيه، هادوك غيتحلوا. المشكلة هي الميكا داكشي الصناعي هو اللي مشكل. دابا هادي غدوز منها الا ما صيدناش وما عندك ما دير. شنو هو تحدي البقاء؟ خصك تبقى عايش، خصك تبقى عايش، راه تخليك عايش. دابا خبزه فيها شحال فيها من غرام؟ فيها 12 غرام البروتين، كل بيضة فيها 6 غرام، وفرماجه ما فيها حتى حاجة، فيها الصباغه ما فيها حتى حاجة، راه كضر. راه اي حاجة صناعية كضر، انا نقول لكم نيش انا ما عنديش هذيك اللعيبة. ملحشنا منها الخير والاحسان، صافي جينا ناكلو داكشي مسوس. يا راه حتى هي تضر، وراه حتى الخبز كيضر. ما ناكلوش saumon، خصنا البروتين. راه اي حاجة صناعية الاخوان راه تضر، راه بصح هذاك الشيء الصناعي كلشي اي حاجة صناعية تضر. هذه خذوها من عندي بالتجربة، وسولوا على هذا الشيء هذا. بغيتي تاخذ الحاجة خذ هذيك الحاجة اللي الشيء داكشي اللي كيخسر هو اللي ما تيضرش، كتلقاه طبيعي. اما مثلا كتلقى مثلا فيها موده شي لعيبة، بحال كاين واحد الانواع ديال الحليب وتيبقى بالشهور وما تيخسرش هذا الشيء هذا. فعمركم شفتوا الحليب ما تيخسرش، هذاك راه شبعان مواد حافظه. تقابل دابا مع واحد المنظر جميل، ما كرهناش شي بقرة ومعزه طلقوهم هنايا ونبقاو نجيو نخلقوها معاهم ونحلبوهم وناخذوا حليبه، وما الربيع موجود، كلشي موجود، ياكلوا ويشربوا يبعدوا منهم ولاد علي. والله حتى يعيشوا، تلقاهم هنا يعيشوا، الماء موجود الربيع موجود، بعد منهم غير بنادم. الرئيس انوار راه وجد القصيبه ديالو، دابا غيبدا في التقنية ديال التكراك. يلا الرئيس سير نشدو معاك هاد القيط. بالك يكون وعلى مولانا نتمناو يكون ان شاء الله. وانا راه باقي مقاتل مع الطراحه الخوت. الطراح راه كبير تبارك الله، كان خصني شي واحد صغير فاش نتعلم، ولكن نديرو جهدنا مع هذا. شوف قداش، شوف ها شوف شحال كبير، شوف يدي فين معلقه وهو باقي في الارض. شتي عندي الطراح هذا كبير، غنحاول معاه نتمناو نتعلمو. دابا راه كنتعلم في هاد البلاصة، كنلوحو في هاد البلاصة حتى نتعلم التلاويح مزيان، ديك الساعة عاد باش غادي نلوحو في الماء. اخوان جالس كنتقاتل مع الطراح، تعيط لي الرئيس انوار قال لك كلشي مشى. قلت له شنو واقع شنو واقع اخي انوار؟ القصبة مشات. تكلم عليك الطيحه ديال الموتور. شحال لاه مشى لهذا الراس هذا الفوقاني ما بغاش تلصق. شحال دابا كنت كتذكر spécial كتبعد الراس كامل خصك تحيد. ماشي نقول القصبة ما هياش. دابا المشكلة ما دابا حتى عرفناش. ما يمكنش لك تصيد بها هكذا، فهمتي؟ خص ضروري يدوز الخيط من الوصل، كاش معول عليها وعندها واحد ال protège ديالها على الوصل باش ما يتهرش. دابا شنو ال plan؟ التحدي الاولاني خسرنا فيه، ملوك خسارة التحديات حنا دابا. هكا بغيت تلونسي وصافي. سير. واخا ماشي شي خدمه. المهم اقضي معاها وصافي. دابا اللي خصني نرجع، خصني ضروري نقاد. اخوان، قريب نتعلم، ما بقاش بزاف، قريب نتعلم الخوت، ما بقاش بزاف. ها انتم هاد الطريق، شد هذا كدير له بحال هكا. قريبة. شنو بالك، كان تطلق ولا ما تطلقش؟ انا ما يتطلقش. انا كنقول يتطلق 50%. محال. ما يتطلقش كاع؟ لا. كنقول يتطلق شويه. سير نشوفو. راه في اخبارك راه خربقتيني دابا، تخربقت. انا خصني نشجعك تنطيحك. شويه. 50% تطلق 50%. خوت الطراح كبير. انا درت بحال هذيك اللعيبه من الحماره للطياره، عمري خدمت بالطراح، في الاخر شو الطراح قداش. ولكن العيب ماشي فيا، في سي انوار اللي جاب لي الطراح هذا كبير. شنو هو؟ انا تصعب لي عنده طراح صغير. قالش لي جيب الطراح، جبت لك الطراح، دبر راسك معاه. شوف شوف، انا راه خاصني يكون عندي خبره ديال 20 عام في الصيد بهذا. ولكن هانية نتعلموا شويه. دابا ما بغيتش نغامر بها كنلوحوا اللوحة. انا اللي عليه درتو، قصبتي راهي جبتها راهي تهرست. انت غادي مكابر لي في الجبل. دابا المشكله فشلنا في التحدي فشل ذريع. لا بالقصبه لا الطراح. لا الطراح. الطراح راه كانت باين عربونه من الاول. Normalement راه هو اللي خصو يشدنا الحوت، احنا ما كنعرفوش ليه. انتم قولوا لي واش التكنيك مزيان ولا لا؟ ها هذاك الشيء اللي شفت في الفيديوهات كنديرو. ها. سير. عيتلاح. دابا بقات في الطلقه. في الطلقه خص كلشي يمشي دقه واحده. الطلقه خاصني نشد له العوار ديالو. سير. ويوا. دابا شويه. شويه على الواحد. شويه. دابا كون كان صغير كان يمشي لك نيشان. يمشي. دابا غير الكبر. غنزيدو نديرو محاولات. باقي عندي مشكل في ال finition. Finition خاصني التاكتيك ديال ال finition كيفاش باش تمشي مسرحه. كيف ما كتشوفوا الرئيس انوار تهرست له القصبه، وتا الحوت اصلا ما كاينش، ما خارجش الحوت كاع. انت دور لهم خاي انوار، انت شوف لا لاحظتوا كاينه الصفاوه، ولكن ما صافي. هذاك الحوت الصغيور تيكون واحد الحوت رقيق تيبان لك خارج، حتى هو ما كاينش كاع، الحوت داخل. وكانوا واحد الدراري بالفلايك هنا حتى هما كانوا كيصيدوا في التكراك، ما ضربوا والو، مشاو بالفلوكه دخلوا لداخل، مشاو لشي قنت واحد اخر، شي مصيد واحد اخر. دابا لقيتو هنا اصلا الطراح جايين عوالا باش نتعلموا الطراح. دابا غادي نوريكم كيفاش دابا حنا كنتعلموا، بغيناكم حتى نتوما تتعلموا معنا وتشوفوا الطريقه. انا نوريكم الطريقه كيفاش. بقات غير في التلاويحه وصافي، التلاويحه اللي باقي عندي غلطه. ولا كان عندي شي حاجه غلطه قولوا لي الدراري في ال commentaire. اللي عارف يقولها لنا. المهم قال لك كتشدو هكا، هذه هي الطريقة ديال الطراح، كتشدو بحال هكا المرة الاولى وكتشد هكا، ها كتعاود تاني تشد هكا، كتجي كدير كتحل بحال هكا، كدير هادي في انا واحد من واحد بلاد عربي ما عرفتش واش قال لك كدير هادي في تمك هكا. وتحية ليه من هذا المنبر، وراه صدقه جارية، هذا فيديو التعليمي راه تيبقاو صدقه جارية. كديرها في تمك هكا يعني في فمك كديرها. ايوا كده يا وديع. كدير لها ها ها تمسكها بايديك هكا تيقول هو، كتضحكني هضرتو. كدير ها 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 صافي، كدير لها ها قدروا التلاويح نشوفوا. هذا سير القنبه خلي شي مشدودة فيه. قنبه اللي لواتو شتيه. قنبه ثاني. ما فهمتش انايا ولا ما كانش عندي هذا المشكل ديال القنبه، دابا ولات القنبه كتمشي من التحت. المهم غنبقاو نحاولوا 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 تنجيبوه ان شاء الله. اخوان هو الرئيس انور غادي يدير اخر محاولة بالطراح، غادي نديروها في الماء، واخا باقي ما عندناش التكنيك ديال الطراح باش نلوحوه مزيان، ولكن غنجربوا ضروري خاصو يقيس الماء. يلا خاي انوار، هاد المحاولة هادي واقف عليها العيش ديالنا انا وياك. نمشيو للفندق راه من تحدي من اجل البقاء، لوح فين ما عجبك. بلي هنا ما كاين والو، نمشيو للفندق. وهو اصلا الواد كله ما فيه والو. غير سير على الله وصافي، سير فين ما عجبك سير. بعدا من الحجر اللي يمشي وحال في الحجر. اخوان هذه هي اخر محاولة لينا. يلا سير. حاولنا بالقصبه، حاولنا نتعلموا ليه، ضروري ما خصو يقيس الماء باش ما نسمعوش انه ما درنا والو. المهم نحاولوا معاه. يلا سير على الله. شوية التكنيك راه دربنا عليه في الارض بزاف من قبيلة وحنا كندربوا، ولكن باقي ما وصلناش للمستوى المطلوب. يا ربي تيسر. تتفهم. اش بالك؟ بان لي انا غتكون فاشلة. كنتسناني نقول لك غتكون محاولة ناجحة. بان لي غنضربوا الخبز حرفي والصلاة على النبي. الخبز حرفي واتاي. ولكن حنا راه ما جبناش المقومات الصراحة باش حتى حنا راه خلينا فيه. يلا الرايس سير على الله، يلا سير على مولانا. بقى شوية في الماء. جماعة الرايس قبل ما يهبط يوحل في شي حاجة. خصو يتحل، ما تيتفتحش كامل. عرفتي اش يجيك ولد عمي؟ جماعة هذاك الطراح نشرب فوق الدوم ينشف، ويلا نضربوا الخبز، نضربوا الخبز حرفي. اخوان دابا راه غنجمعوا حوايجنا نمشيو بحالنا صافي، الله يجعل البركة. التحدي هو هذا، فشلنا فيه، غادي نضربوا دابا الخبز واتاي حرفيين، ونجمعوا المسائل ديالنا وغادي نمشيو بحالنا، الله يجعل البركة. صافي هادشي اللي كاين. القصبة تهرسات، الحوت ما كاينش، الطراح ما تنعرفوش له، واخا نعرفوا له ما كناش نصيدوا به، واخا كون كنا تنعرفوا الطراح مزيان ما كناش نصيدوا به، حيت الماء ضاوي بزاف. الطراح تيبغي الماء يكون مستور، هذه الاولى. وعاد الحوت ما خارجش، ما كاينش حتى ديك البيرشه كتكون في الجناب تدور، داك الحوت الصغير ما كاينش كاع نهائيا. هاد الطراح ها هو راه علقناه هنايا كينشف، بيد ما جمعنا المسائل ديالنا ونتحركوا. اللي شاف هاد الفيديو تفرج فيه حتى الاخر كنشكروه من القلب، ما ينساش يدعمنا بواحد j'aime commentaire، خلي لنا شي abonné. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Bye bye.